السلام عليكم صديقاتي وحبيباتي وزميلاتي واخواتي واخواني وابنائي وكل المتابعين المحبين. اليوم بقدم لكم كذا طبخه سهله وبسيطه، طبعا البخور العدن، وهي حسب طلب بعض المتابعات. والبخور العدني مشهور، طبعا مشهور يعني بالريحه حقه الجميله، والمواد يعني العطورات اللي تستخدم فيه اللي هي يعني من النوع الجميل ومن النوع اللي له رائحة يعني كذا زكية تفتح النفس. بقدمه على حسب المواد اللي عندي، وانتم بعدين حصلتوا النوع الذي هو تمام اعملوا. وانا بقول لكم ايش الانواع اللي نحن لازم نستخدمها بالطبخ. ونبدا ان شاء الله الان بالمقادير وبالطابخ وبتشاهدوا كل شيء. نبدا بسم الله. طيب حبيباتي، زي ما تشاهدوا الان المقادير امامكم، والمقادير الشوانية عملت لكم كذا كمية صغيرة جدا علشان ما فيش واحدة منكم تعمل كمية كبيرة وتقول خربت عليا وهي جابت لي تصنيفة وجابت لي شكل وعطل. لا، تعمل هذه الكمية الصغيرة، شافته انه تمام انضبط معاه وعرفت له، بعدين تزيد كمتش. يعني عملت كمية صغيرة جدا علشان ما حدش منكم يتكلف ويخسر اكثر من اللازم. المهم هذا عود طبعا، وهذا عود، ده نوع وده نوع. هذا كمبودي، وهذا العود اللي نحن نستخدمه العادي اللي دائما واحد صار. بس الصراحة أقول لكم العود طبعا مش العود الأصلي الذي هو يبتاع الواحد ب3000 ب4000 زي كده 3 ب4. لا، هذا عود من العود العادي، وهذا عود كمبودي تمام. وبالنظر شوفوها، قليل من هذا وقليل من هذا، وانتم بعدين قاسوا زي ما تشوفوا. هذا مهم العود. وهذا معانا الظفر، يلا. وهنا معانا المسك. المسك هذا شوفوا زي ما تشوفوا. وهذا هنا العفص، شوفوا كيف قليل يعني. طيب، ومعانا هنا الماور، ومعانا سكر نبات، لان نحن لو نشتي البخور يطلع حلو نعمل له سكر نبات، ولو برضه بالسكر العادي يطلع حلو، بس بالسكر نبات افضل مع الماور. ومعانا العطورات اللي هي ليالي الرشيد، وهذه ليالي الرشيد طبعا عملت تولة لارب. ومعانا هنا عطر المسك نص تولة. ومعانا هنا العنبر برضه نص تولة، مش العنبر المركز، عطر العنبر اللي يعطي ريحة حلوة. ومعانا هنا عطر العود. ومعانا الزعفران طبعا يعني تكون الريحة حقه حلو بالبخور، وخصوصا الزعفران وعطر العود. شوفوا كيف الآن بنخلط المواد هذه اللي شفتوها الجافة كلها، بخلطها بالخلاط او بتدقيها بالملكد، لو عندك ملكد تدقيها بالملكد وتخليها هذه المواد الجافة لحالها. والمواد اللي هو السائل الماور بنطحن السكر بالخلاط وبنشوف كم المقدار حقه. يعني مثلا لو طلع لنا السكر النبات هذا، لو طلع لنا كوب بنعمل نص كوب ماء اللي هو ماور، مش الماء حقا ماور. هذا الآن السكر وبنقيسه بالكوب بنشوف كم بيكون. وهذا الكوب اللي خلطناه بالسكر الآن بنخلط فيه المواد اللي هي العود طبعا، وهذا العود الكمبودي، وهذا العفص الظفري طبعا، والمسك، كل الآن مع بعض بنخلطهم.
شوفوا بعد ما خلطناه الآن بنتركهم طبعا، وأوريكم إيش اللي عم بنعمل. بناخذ الآن السكر اللي عملناه نعمل له ماء الورد وبنقوم بالطبخ. الآن السكر أوريكم، هنشوف كم بيجي لنا احنا السكر اللي طحناه. طيب هذا الآن كوب، تمام. طيب زي ما تلاحظوا يعني الآن معانا كوبين اللارب. انت بتقولي كوبين لارب، بتقولي كوبين ناقص شوية، بتقولي يعني ناقص بنانة، بتقولي بذا الشكل، تمام. هاي زي ما تشوفوا الآن أمامكم. الآن بنعمل له ماور. الآن بنعمل لهم كوب ناقص بنانة أو كوب اللارب، يعني بذا الشكل. وانت بالنظر بتحكمي وبالقياس بتحكمي. الآن بنطلع السكر وماور على النار، وبنخليه طبعا يغلي لحتى يكون السكر لزق، يعني مثل الشيرة بالضبط، يعني مثل الشيرة. بوريكم نحن كيف بنسوي. طيب لما تشوفوا نحن خلاص، شوفوا كيف جامد بدا الشكل. خلاص هنا نبدأ ايش؟ نسكب المواد اللي نحن طحناها. العطر الآن ما سكبنا العطر، لأن لو سكبت العطر بالسكر وهو يفور خلاص يتبخر، تروح الرائحة حقه، ما يكونش عاد البخور له ريحة حلوة. لكن نحن خلاص نخلي بس السكر، لما يتعقد السكر خلاص شوفي جامد. تسكبي المواد هذه الجافة اللي طحنتيها، اللي هي العافص والعود والمزك والظفر، هذا تسكبي تخلطيه كده فيبا. هذا بنفسه كمان لما تسكبيه يعطي لك ريحة، لأنه فيبا المسك. وعادة لو كان قلت لكم، لو كان يعني تحصلت على العنبر، اللي هو العنبر اللي يكون كده حبوب الصغير، لا تعملي داخله برضه يطلع ريح حلو، بس يعطي لك سواد. وهذا هنا الكمبودي، العود الكمبودي اعطانا كمان سواد. الآن ايش اللي بعمل؟ بسكب العطورات كلها، بسكبها خلاص في النهاية وكذا خلاص بنزله. خلاص طفينا النار، خلاص الآن طفينا النار. الآن بنسكب العطورات. نسكب الثاني. سكبنا الآن الزعفران وليالي الرشيد. الآن نسكب وردي شاهي، ونسكب الآن العنبر، عطر العنبر، عطر مش العنبر نفسه، تمام. ونسكب هنا عطر العود. شوف كيف يجي جامد اسود، يا سلام. عطر المسك، عطر العنبر، عطر العود، ليالي الرشيد، هذه كلها نسكبها بالنهاية ونخلط علشان ما يتبخر علينا. يعني نعمل خلاص بعد ما نطفي النار نعمل العطورة، يبقى العطر داخل البخور. طبعا كانتي تشتي البخور يكون لونه ابيض، ما تعمليش العود الكمبودي الاسود. طبعا القاربة يعني عملناها الآن عشان نستفيد من العطر حقه، طبقناها على الصحون علشان يعني ناخذ الريحة حق العطر منه. حاول نملس هنا بسكوب واحد. بسم الله.
كيف ها. بعد ما سكبناش كيف ها قد بدا يبس، يعني الان هو كذا 5 دقائق 6 دقائق وخلاص نخرجه من الصحن يابس. وهذه طبعا القشطه اللي خرجناه من الملعقه، قشطتها بالسكين، قشطتها هذه اللي خرجت لي من الملعقه اللي كان حانب بالملعقه وبالدست. وصلى الله على محمد. وبنشوف دحين بنحاول نحن ويا شوها خرجت على خضر قليل باي اكتسر. بوري لكم اني معي طبخه لها 3 سنين على ما طبختها بخور، لان البخور كل ما تخليه فتره كل ما يزيد الريحه حقها تكون جميله جدا. هذه طبختها يمكن قبل 3 سنين. شوفوا كيف بس لما تبخري يا سلام، تخلي المكان حلو والغرف تكون حلوه والثياب حلوه اللي بخرتيهم فيه يا سلام سلم. هذه كانت عادة بتكون ابيض من كذا، بس انا عملت لها قليل من العنبر الاسود اللي قلت لكم عليه الحبوب، اعطالها قليل منه، ولا هي كانت لو ما عملش العنبر خالص كانت بتكون يعني بيضة ويبان العود داخله. لان انا قلت لكم اقول لكم العنبر يعني هو اللي يغير اللون. او لو عملتي الخضاب الاسود، يعني الخضاب اللي تعمليه باليد يكون اقرام وعملتيه في البخور، صحيح بيعطي لك ريحه جميله بس بيخلي لك البخور برضه اسود. لكن لما تعملي العفص حق البخور، مدري العفص حق الخضاب، بيخلي لك البخور ابيض، لانك انت ما طبختي العفص، خليتيه مثل ما هو حبوب بس دقيتي، بيخلي اللون ابيض وبيطلع لك برضه الريحه حلوه. بس في كثير ناس يستعملوا الخضار في الطبخه ويعطي لهم برضه ريحه حلوه. المهم هذا انا حقي الحاصل والماصل. ان شاء الله يا رب كذا تخرج معانا تمام ان شاء الله ان شاء الله. معليش برضه ممكن اني اوري لكم شوف كيف بس حامي، يعني الان حامي، شوفوا حار مرة، يعني حار مرة واحد. المهم وهذه الثانية بسم الله اللهم صل على النبي. بسم الله برضه نكسرها عشان تشوفوا برضه. انت تركيها تبرد لان دحين سخنه، تركيها تبرد بعدين تكسرها، ترشيها لو تشتعل ترشيها كمان بعطر تعبيها داخل قراص دقايق، بس بعد ما تكون خلاص باردة مرة واحدة خليها تبرد، وبعد ما تبرد تكسريها وتعملي ترشيها بالعطر. اما لو تشتي ترشيها الان وهي سخنه برضه تخليها تبرد، اما ترشيها بالعطر تخليها تبرد بعدين تخليها بقراص دقايق وتغطيها. اهم شيء المهم اهم شيء في الطبخه البخور العطورات. هذا المهم البخور يعني شيء بكل محسنها، بس عاده حامي كذا يتكسر بسرعه لما يكون حامي. وبنعمل منه تقربه طبعا هنا، بنعمل الان منه بنشوف. والبخور مثل ما قلت لكم انواع، يعني على حسب العود وعلى حسب العطر. معك عود حلو يطلع حلو، معك عطر حلو يطلع حلو. كل ما كان العود جميل كل ما طلع البخور حلو، كل ما العطورات طبعا من النوع الممتاز تطلع جميلة، خصوصا لما يكون في بقى عطر العود وليالي الرشيد والورد الشاي تطلع حلوة يا سلام. وفي بخور عرايسي وفي بخور اللي هو العادي، وفي يعني هو الطبخات تختلف، كل واحدة تطبخ خصوصا في عدد، كل واحدة لها شكل. هذا شو هذا الصول بخور والعود. هذا بخورنا يا سلام حلو محسنه يا سلام يا سلام يا سلام يا سلام يا سلام. الآن كذا المكان كذا ريحة حقه يا سلام يا سلام يا سلام يا سلام، جميل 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 جدا، حلوة
طبخ البخور طبعا يختلف، وكل واحدة لها طريقة، وكل واحدة لها شكل، وكل واحدة لها مواد، وكل واحدة تتفنن على حسب ما بقدرتها وحسب ما هي تفهم. في بعض الطبخات تستخدمي لها برضه عطورات أخرى، يعني مثلا زي تعملي روح جنة النعيم، خير لنا، مثلا أبو هندة. في عطورات اللي كانوا كمان يعني كانوا أمهاتنا يستخدموا هذه الأنواع كثير، ويستخدموا عطر العود بكثرة، ويستخدموا عطورات يعني تكون لها ريحة تختلف عن اللي الآن البخور. كل زمن ولا نوع، كل زمن ولا شيء. في بعض الطبخات تستخدمي لها برضه عطورات أخرى، يعني مثلا زي تعملي روح جنة النعيم، خير لنا، العنبر. هذا العنبر تستخدمي يعني كده حاجة بسيطة، خصوصا ما يكون مركز نقطة. يعني الآن استخدمت عطر العنبر، لكن أنت ما تشتري عنبر تعملي كده بعود كده بس قليل، تعملي عود كبريت كده داخله وتغمسيها داخل السكر، يعني عشان يعطي لك الطبخة يخليها حلوة. لكن لا تسكبي العنبر لأنه بيكون بعدين ريحته خليها. أما إذا كان بتستخدمي هذه اللدنة أو بتستخدمي العنبر الأسود اللي هو حبوب، هذا بتستعملي منه كبة صغيرة بس بتخلي لك اللون أسود، يعني أسود مرة واحد. وكل واحد يعمل الحاجة الذي يشوفها كده بتحب بتستعجب فيها وتناسبه يعملها، ما انتوا اللي تشتوا. وعدن طبعا مشهورة بهذا الأنواع، مشهورة بالطبخ البخور، بالعطورات، بالزباد، بالأخضرين، بالمعشوقة، يعني حاجات كثير اللي تعملها العدنيات. بس واحدة من البنات الحريم أو النساء أو المرأة تقول أوه والله صعب البخور، صعب. البخور سهل جدا، والمهم أهم شيء تجيب المواد وتطبخ وتخلص نيتها في الطبخة وتمشي الحال وبيطلع عليها يا سلام. مش إنه خلاص معجزة، هي ما استطاعت تقدر أي شيء تعمل من المواد وتصنع لك حاجة. ومع السلامة، وإن شاء الله تتبخر وكذا، تدعوا لي.